صل على صلواتك وسلامك على رحمتك على سيد المرسلين إمام المتقين خاتم النبيين سيدنا محمد عبدك ورسولك إمام الخير وقائد الخير ورسول الرحمة اللهم مقاما محمودا يرسول في الأولين والآخرين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد إنك حميد مجيد صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد اللهم يا سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أهل بيته اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آل الصلاة عليه وارحم سيدنا محمد